وهذا الشيء راه وقع ماشي مع الرجاء، راه وقع مع الماس، وقع مع les FAR. يعني الا بغينا نعيبوا على الرجاء، واش نعيبوا على الرجاء بوحدها؟ هاد l'histoire وقع مع الماس وقعت مع les FAR، هي وقعت مع الرجاء. يعني يمكن حنا كلنا غالطين والسي الطوسي هو اللي صحيح. ثلاثة الفراقي كلهم هما اللي غالطين والطوسي هو اللي صحيح، ونفس السيناريو كيتعاود. ملي كيجي un مبتني ولد ولا ولد خوه و n'est pas invité وكتلبسوا ال tenue والدراري كيشوفوا ال vestiaire عينيهم ما فهموش هاد la personne اللي جا، وكيدخلوا 30 minutes يلعبوا مع ديال الوزان. كيفاش بغيت الراجل تربح؟ كيفاش بغيت نهيئوا حنايا الفرقة؟ كيفاش؟ غير قولوا لي كيفاش؟ Et malgré tout ça, لعب 30 minutes ولدو ولا ولد خوه. سولوه، ما تسولونيش انا، وهادشي مدقق ومصوب بالصور عندنا في الارشيف ديالنا. حيت on joue pas la carte victime. انا راه تنحمي اسم وسمعة الرجاء، راه personne indispensable في هاد الرجاء باستثناء الجمهور ديالها، راه لا رئيس لا مدرب لا مكتب لا حتى شي واحد، باستثناء الجمهور اللي هو السند الوحيد ديالنا اللي يكون معنا، هو اللي indispensable. اما